عسلامة البنات، وش راكم حبوباتي؟ لاباس ما عليكمش؟ اليوم نهار جديد وفيديو جديد وموديل جديد حبوباتي. لهنا عندنا قطيفة في ال royal وعندنا طرف تاع galon في ال doré. نروحوا نديو المقاسات مع بعضنا على بركة الله يا غالياتي. لهنا فتحنا الكتفين ب20 سنتيم، هبطنا البنات لهنايا وين باش نقطة تركيز نعملوا الحردة ب22 حبيباتي. voilà لهنايا باش نقسمو حبيباتي 22 هذيك نقسموها على 2 باش نديرو الحردة نتاعنا. voilà لهنا البنات دوران الصدر على ما اظن درت 34 سنتيم. voilà لهنا حبوباتي راح نديرها بال manche corbeille، يعني لهنايا البنات راح نطلع ب5 سنتيم. OK ديما نقول لكم كي تعود manche مفتوح وين الحردة لازم حبيباتي نطلعوا ب5 سنتيم. OK voilà نقسموا لهنايا 11 البنات، 22 نقسموها على 2، ندخلوا بواحد ونص للداخل البنات باش ما تجيناش تما وين الحردة تجينا وين الصدر البنات منفوخة. voilà ديما الجهة الأمامية ندخلوا بواحد ونص حبيباتي لداخل. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبوباتي لهنايا هبطت ب15 سنتيم للخصر، ودخلت بواحد البنات يعني باش نخسر برك وين جهة الصدر ونهبط للخصر. voilà يعني خط منحني برك البنات، شغل نخسرها ونهبط évasé طول الدفاره. voilà لهنا دخلت ب11 سنتيم حبيباتي باش نديرو la découpe princesse. voilà هبطت ثم حبيباتي على ما اظن هبطت ب3 سنتيم. voilà هبطت ب3 سنتيم وين الحلمة. voilà 3 ولا 5 والله على ما اظن 3، نسيت عنده مدة ذا الفيديو. البنات على خش الارتفاع طول الصدر البنات هبط ب28. نروحوا من نقطة الحلمة البنات نهبط الخصر، المحيط الخصر البنات نهبط ب10 ونزيد نهبط ب12، يعني 22 البنات. voilà 22 سنتيم في ال pince عادية البنات، هذه تسمى ال pince العادية. voilà ندخل البنات ونخط وين محيط الخصر ندخل بواحد ونص ونخرج بواحد ونص باش تجينا ال pince تما البنات راح نفرغوها تجينا ب3 سنتيم. voilà على هذه انايا خرجت درت دوران الصدر حبيباتي ب34، هي مش تلبس 34 بس انا درت الزياده parce que ال pince راح ندخل ب3 سنتيم، يعني في الرخاء لازم تكون عندنا زيادات البنات، يعني الزيادات انا الزيادات راني حبيبتي نزيدها في الفصاله قبل ما ندير ال pince. voilà وعم بالكم بلي ديما انا ديما نزيد البنات، ديما ندي حق التوسيع وحق الخياطه وحق ال pince، فهمتوني؟ voilà نديرو البنات ال pince princesse تاعنا هبط ب13 ولا 14 تما. voilà ولا تقسموا الحردة تاعنا برك وهبطنا تقسموها. عملت تما كي شغل carré البنات، كي شغل اطار باش القوسة تاعنا تجينا قد قد. voilà تحبي dessiner اطار باش تعملي القوسة تاعك تقدري normal. لهنا البنات انا ما درتش ما خرجتش ما درتش كيما نقولوا ب3 سنتيم وين la découpe princesse من الفوق، قصيتها على واحد بركه البنات. بصح الزياده البنات كانت في الكتف، الكتف هذاك ب3 سنتيم نحيته، يعني باش كي نخيطوا البنات نقصوا راح تنقص لنا جهه تاع الحرده اللي منا، فهمتوني؟ راح تنقص. donc واش نديرو؟ نقصوا من الكتف البنات. الكتف عندي 13 زايده، الرقبة فتحتها ب7 سنتيم، donc تبقى لنا 13. 3 سنتيم هذيك اللي في الكتف راح نحيوهم نقصوهم باش البنات la découpe princesse تجينا سوا سوا. هنا فرغنا ال pince نتاعنا. لهنا البنات انا ما شفتش بلي مشني حاكمه من الفوق، mais دوك نتولها البنات، ما تقلقوش. تما كي قصيت البنات، donc نحي انا، شوفوا هاني كي نحي 3 سنتيم في جهة الكتف، donc هذيا تجيني سوا سوا كي نخيطها. OK، هذه الطريقة الاولى، وكاينه طريقه، عده طرق البنات تاع la découpe princesse، يا تزيديها من تحت يا تنحي من الكتف 3 سنتيم، ولا تزيدي من تحت 3 سنتيم. voilà، فتحت الرقبة البنات قلت لكم ب7 سنتيم، هبط ب20 سنتيم. voilà، ودرك لهنا البنات راح ندير قلب لوزة. قسمت البنات، voilà، هبطت ب6 سنتيم، voilà، وخرجت ب1 سنتيم في وين 6، ما بين 6، وهبطت ب8 سنتيم. voilà، دوك تشوفوا بعينيكم البنات. جبنا journal. الاشكال تاع الرقبة البنات، ديما ننصح بيكم ديروا في ال journal، ديروا في النيلون قبل ما تفصلوا البنات. كي تشوفوا الرقبة تاعكم سوا سوا ولقيتوها bien كيما ندير انا، استعملوا واش ندير انا برك البنات، راح تنجحوا اكيد. شوفوا البنات، الرقبة تاعنا درناها 20. voilà، ها شفتوا كيما البنات، تما 6 هبط ب6. voilà، عين تما، وما بين ال6 لتحت البنات باش نخرج ندير قوسة، خرجت ب1 سنتيم وهبطنا 8 سنتيم البنات. voilà، تما طلعت ب5 سنتيم ودرنا داك ال cœur كي شغل قوسة. Voilà، 5 سنتيم، نقصو الرقبة نتاعنا، نديرو الميلان البنات ب2 سنتيم. لهنا يا حبيبتي نخيطو la découpe نتاعنا، نخيطوهم. Voilà، شوفوا هذيك 3 سنتيم البنات، نسحق أنا 10، نحيو هذيك الزايدة. ها voilà، شوفوا البنات، donc خيطنا كانت في الزيادة في الكتف، نحينا 3 سنتيم تاع الكتف، ولا تزيديهم على برا اللي من تحت، هذيك ال côté اللي من تحت وين la découpe princesse، هي تخرجي ب3 سنتيم ولا تنحي 3 من الكتف باش تجيك la découpe princesse تاعك تجيك قد ما فيهاش زيادات. لهنا البنات جبنا السفاج نتاعنا، جبنا la toile collante مع طرف تاع قماش تاع القندوره باش نسفجو الرقبة نتاعنا، نطويوها على 2. لهنا تما نجيبو الرقبة من منتصف تاع الرقبة، نصف الرقبة برك، ونكيلو البنات بلي خرجنا ب7 ولا لا. نكيلو، على ما أظن جاتني 6.5، نزيدو شوية، voilà، حتى نتحصلو على ال7 تاعنا قد قد. Voilà، نديرو les épingles البنات، نحكموها ومن بعد نطراسيو بالطباشير باش تجينا الرقبة قد السفاج، قد la coupe تاع الرقبة نتاعنا، فهمتوني؟ ها شوفوا البنات، ومن بعد نخلي سفاج واحد 3 doigts برك ونقصو حبيباتي. Voilà، ولا اسهل هذا. شوفوا نظافة السفاج هدايا، الطريقة دي نظيفة، يعني واش نقول لكم، وتجيكم يعني سوا سوا حبيباتي. اعتمدوا دي الطريقة تاع السفاج تساعدكم ياسر، الرقبة تجيكم واقفة وحدها. Voilà، لهنا كنا ركبنا البنات السفاج، دوكا نكرونتيو نقلبو السفاج نتاعنا، ومن بعد البنات نخيطو السفاج هذاك، نخيطوه على الحاشية البنات. Voilà، نخيطو هذيك الخياطة نقلبوها على جهة السفاج. لهنا نرقدو بالخياطة حبيباتي، رقدو جهة السفاج برك، ما نقيسوش الرقبة نتاعنا. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لهنا السفاجة البنات ديما نقول لكم خليو 2 سنتيم ولا deux doigts ولا 3 doigts زيادة البنات، باش تشوفوا كيما هاي جاتني زيادة تاع السفاج. On sait jamais يجينا ناقص، ما نعرف، هادي قطيفة البنات. تقدر يعني انا القنادر الكل لازمني نزيد فيهم السفاج، ما نديروش قد الرقبة بعد، ديما السفاج يجي زايد على القماش تاع القندورة، على الرقبة تاع القندورة. Voilà. لا حول ولا قوة إلا بالله. البنات لهنا نرقدوا السفاج نتاعنا، نحطوا له الشريط اللاصق bien sûr. Voilà. واللي عندها تاع السفاج الاخر الشريط اللاصق هذا تاع deux doigts مليحة البنات، تاع deux doigts يعني ضربه زوز فضت. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. نزيدو côté الأخرى حبيباتي. حدو bien البنات، انصح به الشريط اللاصق هذايا، ننصح به لكل اخت خياطة يكون معاها في الدار يساعدها bien. شوفوا زيماها البنات، السفاج لاصق مع القندوره قد قد، on dirait مش سفاج البنات والله. شوفوا كيما يعني ميت مع القماش. لهنا جينا الجهة تاع الخلفية البنات الظهر، فتحنا bien sûr كيما الأمام. Voilà، ما فيهاش les pinces حبيباتي. فتحنا ب20 هبطنا ب22، نديرو الحردة نتاعنا. Voilà، دوران محيط الخصر، دوران الصدر هبط ب15. عليه هبط ب15 مش ب20، لتفادي الكرش اللي تعود بارزة البنات. Voilà، دخلت شوية ب1 سنتيم برك البنات، ما يلام، وروح évasé طول. Voilà، bien sûr الرقبة، الحفرة تاع الرقبة، العرض تاع الرقبة 7، الحفرة البنات تاع رمضان 16. نديرو إرطار. Voilà، نديرو هداك ال V شغل قلب لوزة صغير. نطلع ب5 سنتيم حبيباتي. لهنا البنات ما ندخلوش الظهر، ما ندخلوش فيها البنات ب1.5، يعني ديما الظهر تاع الحردة تاع الظهر تجي زايدة على الأمام. OK، الأمام مختلف البنات. الميلان 2 سنتيم. Voilà، درنا الميلان، رحنا الرقبة نتاعنا، قلت لكم هبطت ب16 سنتيم فقط. Voilà. حبيباتي لهنايا جبنا السفاج تاع الرقبة تاع الظهر. لهنا نقول لكم la toile collante كي تعودوا راح تسفجوا عليها فوق منها بعد ما تحركوش الحديد، يعني ثبتوا وهزوا بعد الحديد حتى يلصق، ومن بعد تقدروا تديو وتجيبوا. كنت تبداي كيما نقولوا تروحي وتجي عليه راح ما يلصقش البنات. voilà هاو لهنايا دركا على وجه القندوره، على قميشه القندوره نديو ونجيبو normal. نديو دركا البنات الرقبة نتاعنا، نديو القالب كيما نقولو حنايا. voilà نديو العبار تاع الرقبة نتاعنا كيما الامامية normal، نفس الطريقة. ديما نخليو deux doigts زايدين حبيباتي في السفاج، يعني نصيحة كنصيحه، يعني ونعطيكم غير في المعلومات، يعني بإذن الله تخدموا بيهم راح تستفادوا. كيما قاعدة نخدم أنا قاعدة نمدلكم يا البنات، ما نقص ما نزيد. voilà يعني ديما سفاج يجي ب deux doigts طالع على الرقبة تاع القندورة. voilà دركا ندير واحد deux doigts ولا trois doigts 3 centimes. voilà قصينا، نزيدو نضربوه بالحديد bien sûr ندير الخياطة منه ومنه باش ما يتنحاش la toile collante تاع القماش. نلصقوها على الرقبة تاع القندورة تاعنا، نحطو المنتصف على المنتصف. البنات الظهر درنا فيه خياطة، voilà خياطة في الوسط. شوفوا زي ما السفاج جا زايد على الرقبة، وكي تحطوا المنتصف على المنتصف، الرقبة على الرقبة، يجيكم مطروح قد قد، كي تعود نفس المقاس، مقاس واحد. شوفوا كيفاه، لا زايد لا ناقص. شفتوا كيفاه؟ هاني نحيه ونزيد نركبه، يعني بلا ما نشقي روحي ولا نتعب روحي ونريقل ونعدل، non نحطو normal يحكم بلاصتو. شوف voilà ها le tour على le tour، شفتوا كيما نمسكو ب les épingles البنات ونلصقو ونخيطو normal. اللي تعود متمكنة من الخياطة بلا ما دير les épingles، تحكم غير الوسط برك وتجي سوا سوا. يعني هدية خاصة بالمبتدئات، لازم يستعينوا ب les épingles. connexion قاعدة نسجل البنات، وال connexion في غلبة قتلتني اليوم، قتلتني يا البنات. نكرونتي وحبيباتي. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لهنا كنت عاملة live البنات. لهنا البنات جبنا المونشيت نتاعنا اللي هما les manches corbeille. لهنا الارتفاع درت 20 والعرض على ما أظن 15 البنات، 15 ولا 16. المهم هادوما المقاسات ملاح حتى لل 17 bien. OK من 17 دوك نشوفو. درت على ما اظن درت 15 البنات. voilà. 15 والارتفاع 20. لهنا نحدوا البنات la toile collante، لصقنا la toile collante مع الجهة الأمامية. ومن بعد نجيبوا البنات نفس بعد السفاج تاع القندورة باش يجينا واقف وباش ندرقوا هذيك la toile collante. Voilà. نجيبو سفاج bien sûr حبيباتي. على فكرة la toile الرويالة دي القطيفة يعني ياسر تهبل البنات. Voilà سفجنا البنات، جبنا ال galon البنات هدايا doré ياسر حلو. Voilà نزيدو الطريقة الثانية، نرقدو هذاك الزيكزاك. ونزيدو البنات نحكمو داك السفاج نثبتوه بالخياطة داير ساير، واللي عندها باش تقدر دير surjet دير، اللي عندها في الدار surjeteuse تعمل بال surjet حبيباتي خير وخير. اللي ما عندهاش ترقد بالخياطة فضت، خاصة القطيفة ما تسنسرش البنات. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لهنا كنا درنا ال galon البنات، ما صورتش. كنت عملت داير سير على الرقبة الظهر والأمام، درت ال galon البنات. دوكا نجيبو لهنايا ونديرو نلصقو ال corbeille نتاعنا. Voilà. وديما نقول لكم الكتف البنات راهو بربع صوابع اللي هو عبارة على 8 سنتيم البنات، باش تجي الكتف يجي صغير يجي مليح. هذاك الطايح تاع 10 و12 وكل ما يجيش، يجي طايح البنات الكتف، يجي ال manche يجي طايح على الكتف، ما تجيش حاجة، ال manche ما يجيش حلوة البنات، فهمتوني؟ جربوا بربع صوابع اللي هما 8 سنتيم تخليهم في الكتف، و2 سنتيم هذوكا يا اخي 10، 2 سنتيم هذوكا البنات انايا نخليهم ناكلهم مع ال manche قد قد يجيهم، باش يجيني ال manche واقف ياسر. يعني يعني نعتلكم 4 صوابع البنات و2 سنتيم هذيكا ندير بها نخيط عليها، فهمتوني؟ تروح في الخياطة وما نقصهاش البنات باش تجينا la manche مهزوزة، تجينا la manche طالعة واقفة على الكتف. البنات ديما انا وين الحردة ديما نطلع ب8 سنتيم ونحط la manche. Voilà نبدا نديرو les fronces نتاعنا. نحطو تما وين طلعنا ب8 سنتيم ونالحردة لتحت ونكملو les fronces نتاعنا. كيما هكا نركبو ال manche نتاعنا. Voilà. شوفوا البنات كيما هال manche تاعنا واقفة وحدها، شفتوها؟ نزيدو ال manche الثانية وهكا كملنا القندورة تاعنا سهلة ماهلة. لهنا البنات في le tour منه من درنا ال biais، هكا تشوفوا وين الحردة، 8 اللي خليناهم وقفلنا القندوره. سفجتهم بال biais باش تجينا كما نقولوا ما تجيش عريضة، كما نقولوا تتكسل. Voilà قندورتنا البنات، جات حلوة ياسر ياسر. واش نقول لكم؟ نقول لكم في امان الله في الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنسونيش بال like وال partage حبيباتي، فضلا وليس امرا. مع السلامة غالياتي.